السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحلقة إن شاء الله راح نراجع الألعاب الملغية، ونقصد في الألعاب الملغية الألعاب اللي تم إلغاها من قبل شركات، يعني كانوا شغالين عليها لكن لسبب ما تم إلغائها، وراح نبدأ على بركة الله. نينجا جايدن على السيجا جينيسيس. قبل ما ادخل في التفاصيل، نسخة السيجا جينيسيس مو بمثل الثلاثية على النيس اللي كانت مغامرات واكشن، هي بوت نسخة الاركيد واللي هي عبارة عن لعبة قتال شوارع. ما اعرف شو الاسباب الرئيسية لالغاء هالنسخة، بس واضح ان اللعبة مكسورة مو بكاملة. اولا التحكم ما شفت اغرب منه، المشي يكون على الزوايا بس، يعني ما تقدر تمشي سيدة مباشرة او فوق. وفوق هذا الجيم بلاي جدا عادي، تقدر تسوي الكامبو ثلاثية على الاعداء، والحركة الخاصة اللي تاخذ بار واحد من الطاقة وتنط نطة عالية، تقدر تدحرج على الارض او انك تكملها بحركة سبيشل ثانية. والغريب انها تضرب حتى الاعداء البعيدين عنك شوية. الرفسة اثناء النط ما شفت تسوي اي شيء. لحظة، هذا المفروض نينجا، المفروض انه يستخدم الاسلحة البيضاء، مو بكوس وبريك دانس والسلام عليكم. المشكلة حتى تصاميم المراحل سيئة، في مراحل ثنائية الابعاد بس مشكلتها ان في اماكن ما تقدر توصلها. وللعلم اذا وقفت اللعبة ستارت وضغطت زر A بتعيد المرحلة من البداية، واذا ضغطت C بتروح المرحلة اللي بعدها. هذا تشيت حاطوا المهكرين في حالة اذا اللعبة صار فيها مشكلة تقنية ما تقدر تطلع منها. من ايجابيات اللعبة ان فيها الحان حلوة ببعض المراحل. لو القينا نظرة على نينجا جايدن الاركيد شوفوا كيف هي رهيبة، التحكم سلس والجيم بلاي رهيب، الحركة الخاصة اللي ترمي فيها اعدائك حلوة وتعطيك شعور رهيب، خصوصا لما ترمي الاعداء على الحواجز وغيرها. الشيء المحزن انها ما نزلت على الاجهزة المنزلية، لكن تقدرون تنزلوها على الفيرتشوال كونسول بالوي. وتنسون نسخة السيجا جينيسيس، نسخة السيجا جينيسيس كان ممكن انها تصير احسن من شي، لكنها عموما نسخة غير كاملة في النهاية. برنس اوف بيرجيا 2 على السيجا جينيسيس. قبل ما نشغل نسخة السيجا جينيسيس خلينا نشوف النسخة الأصلية. اللي لعب يدوس على البي سي بيعرف مدى روعة هاللعبة. تميزت بالجرافيكس الممتاز جدا والخلفيات وتصاميم المراحل اللي هم عبارة عن لوحات فنية. اللعبة من النوع بلاتفورم بحركة واقعية، وشفنا ألعاب من هالنوع مثل فلاش باك وآوت اوف ذيس وورلد ونسفوراتو وليستر ذا انلايكلي. الهدف في اللعبة هو انقاذ الأميرة من الوزير جيفار. انت تدخل في زنزانات ومباني وقصور، ومهمتك انك تفتح باب الخروج وتنهي مرحلة. كنت احلم بنزول هالنسخة على الأجهزة المنزلية، ومع ذلك هي صدر على الاكس بوكس الاوريجينال في لعبة ساينس اوف تايم، لكني ما امتلكت الاكس بوكس بذاك الوقت مع الاسف. سمعت ان في نسخة رسمية للسوبر نينتندو واشتريتها. مع الاسف نسخة السوبر نينتندو مكسورة جدا وفي مشاكل تقنية وايدة. اول شيء الغرف والمناطق ما تكون شاملة كل الشاشة، اذا مشيت شوي هي تتحرك. وغير هذا اللعب السريع بشكل مبالغ فيه. في المبارزات ما تقدر تستخدم اي استراتيجية عكس النسخ الباقية، بس اللي تسويه انك تضرب بسرعة بالسيف وبس. انا مو مستغرب من سوء هالنسخة، دام ان الشركة اللي تولد نسخة السوبر نينتندو هي تيتس، هي اللي سوت سوبرمان 64 ومعروف انها اسوأ لعبة على نينتندو 64. زعلان ان نسخة السيجا جينيسيس كنسلت، لكن الحمد لله ان الهواه قدروا يحسنوا الروم نسخة السيجا جينيسيس وصنعوا منها نسخة فيزيائية. مثل ما تشوفون النسخة طالعة بشكل حلو وبتحكم سلس مثل نسخة البي سي. الرسوم مو بروعة نسخة البي سي والالوان اغمج، لكنها تظل جيدة. عجبني انهم حطوا برواز اللي يغطي الطاقة والوقت. عيبها الوحيد ان الموسيقى مزعجة، لكن اهم شيء انها النسخة قابلة للعب عكس نسخة السوبر نينتندو. من عيوبها انهم قللوا من مقاطع القصة والتايلمنت صار يطلع من بداية اللعبة، والعيب رؤوس ميدوسة. اوف اوف اوف، الله يغربلها. اوه الحمد لله. شو هذا؟ هاي اللي حقتنا في كل صب؟ الله يغربلها. المهم العيب الاخير هو الخطأ التقني في واحد من المراحل اللي ما صلحوه. شوفوا هالمنطقة، المفروض اني انط على ظهر الحصان،
لكن في بلاط ناقص يمنعني اني اسوي الشيء هذا. لو شفنا نسخة الدوس بتروم توصل لظهر حصان عكس نسخة السيجا جينيسيس، لكن الحمد لله اني في حل هالمشكلة. في باسورد يخليك تروح المرحلة اللي بعدها، هي في النهاية مرحلة واحدة وما فرقت. هذه برنس اوف بيرجيا 2 نسخة السيجا جينيسيس، ونقدر نقول ولله الحمد ان امنيتي تحققت بحصولي على نسخة منزلية. ستار فوكس 2 على السوبر نينتندو. هاللعبة كانت تقريبا مكتملة بذاك الوقت، لكن نينتندو كسلتها لانهم كانوا داخلين جيل العاب ثلاثية الابعاد، وشوغيرو مياموتو مطور اللعبة يريد ياخذ بريك بين الالعاب ثلاثية الابعاد على السوبر نينتندو ونينتندو 64. بس القهر ان ستار فوكس 2 كانت مكتملة تقريبا. ليش يا نينتندو؟ ليش؟ المهم هالجزء مختلف عن الجزء الاول اللي هو اونريل شوتر. انت راح تنبهر من رسومات ثلاثية الابعاد بالنسبة للجهاز 16 بت نفس السوبر نينتندو. هالمرة انت تقدر تختار شخصية وتختار الشخصية المساعدة، واسلوب اللعب فيه استراتيجي مع اكشن. في اسلوبين للعب، انك تتحكم تحكم حر بالكامل مع كامل الاتجاهات عكس الجزء الاول وتواجه طيارين منافسين، او تدمر الصواريخ، او تواجه رئيس كبير. والاسلوب الثاني انك تدخل قواعد العدو سواء كانوا سفن فضائية ضخمة او مقرات داخل كوكب. انت لازم تدخل كل قاعدة وتستكشفها وتدمر مركزها الرئيسي. المثير للاهتمام في الاسلوب انك ما تركز على الطيران بس، تقدر تحول المركبة لووكر او آلة قتال برية وتتحكم بحرية اكبر. هذه حركة رهيبة وتخلي هاللعبة اول لعبة ثلاثية ابعاد فيها تحكم حر على السوبر نينتندو. المهم بعد ما تدمر كل القواعد والاعداء لازم تحتل قاعدة العدو الرئيسية وتواجه هاندروس الرئيس الاخير وتقضي عليه تماما. تعرفون شو الصدمة؟ هاللعبة وايد قصيرة وراح تقدر تقيمها تقريبا في اقل من ربع ساعة. نعم اقل من ربع ساعة. الحين اكتشفت شو اللي خلاهم يكسرون هاللعبة بهالسهولة. الظاهر ان رسومات ثلاثية الابعاد خذت وايد من قدرات الجهاز التقنية وصارت لعبة تجميع سكور لا اكثر. عموما هذا كل شيء بخصوصها. كاسلفينيا بلاد ليتنج على البي سي. ما في صور الجيم بلاي من اللعبة نهائيا ما عدا 3 صور لمجسمات الشخصيات، ريكتا بيلمونت وماريا رينارد ورايفل او المنافس. ما حد يعرف شو سالفة هالشخصية، بس حسب ما سمعنا انه منافس لريكتا بيلمونت. هاللعبة المفروض تنزل على السيجا 32 اكس لكنها تكنسلت وطلعت مكانها كاسلفينيا سيمفوني اوف ذا نايت. بخصوص كاسلفينيا بلاد ليتنج، فيه هو خذوا اسم اللعبة وصمموا كاسلفينيا خاصة على البي سي بحيث تكون بلاد ليتنج الفعلية بدال اللي تكنسلت. بنلقي نظرة عليها ونشوف. لاحظوا انهم خذوا مجسم رايفل وخلوه شخصية رئيسية وعطوه اسم هاركر بيلمونت وانه هو ولد ريكتر بيلمونت. للعلم المفروض ان ريكتر يكون بطل هاللعبة لكنهم غيروا الشيء هذا. محرك اللعبة ماشي على اسلوب كاسلفينيا دراكولا اكس على السوبر نينتندو والتربو جرافيكس 16. تقدر تاخذ ابجريدات للصوت وتخليه سلسلة نارية، وتقدر تتزحلق على الارض وتنط نطة خلفية، وهذه تساعدك انك توصل للمنصات البعيدة. وتقدر تسوي ما يسمى بالايتم كراش، هذه حركة خارقة تسويها على كل سلاح جانبي وياخذ منك تقريبا 10 قلوب. راح تلاحظون ان هاركر يستخدم معظم الاساليب الرئيسية لدى ريكتر بيلمونت في سيمفوني اوف ذا نايت. الجيم بلاي بصراحة ممتاز وتحس لعبة كاسلفينيا رئيسية اكثر من كونها فان ميد. البيئات متنوعة والساوند تراك ممتاز، واحلى شيء انهم خذوا احلى ريميكسات من الالعاب الاصلية. ككوني فان للسلسلة هاللعبة عيبتني بشكل كبير، لكن من عيوب اللعبة انها فيها اخطاء تقنية واللعبة مو مضبوطة بشكل كامل نظرا انها نسخة البيتا 1.3. في اخطاء تقنية مرات تكون صالحة، مثلا الاعداء ما يقدرون يضربونك يوم تكون على سلالم امثال رؤوس ميدوسا الحقيرة.
ورؤساء حتى منوعين يعني، ونقدر نقول لا بأس فيهم. المرحلة الأخيرة صعبة لأنك بتواجه عدة رؤساء. أول واحد هو السلوغرا، وكل اللي عليك تسويه إنك تضربه ضربة وتتزحلق، تم على الخطأ لين ما يموت. ثاني واحد هو جايبون، وانت تحاول تضربه بالايتم كراش سواء بالفاس او بالكروس ولا تخليه يطيح عليك. ثالث رئيس هو ريكتر بالموت المزيف، خذ سلاح الكروس واستخدمه ضده بشكل دائم مع ضرب بالسلسله نظرا ان سلسلتك اطول من سلسلته، وهو اخر شيء بيسوي الايتم كراش وتسوي وراه الايتم كراش عشان تقضي عليه تماما. رابع رئيس هو ديث، خلي عندك سلاح الكروس واستخدم ضد الايتم كراش لين ما يموت، لانك اذا قاتلته بشكل عادي بيكون جدا صعب. طبعا اخر واحد هو دراكولا، التحول له سهل، بس نط واضربه بالصوت او الكروس وانتبه من الكرات الناريه. في التحول الثاني استخدم ضد الايتم كراش مال الكروس الين ما تغلبه. وفي التحول الثالث استخدم نفس الخطه لكن خليك شوي قريب منه، واحذر من البرق اللي ينزل من فوق، وبهذه الطريقة بتفوز عليه وبتقيم اللعبة. النهاية مثل ما تشوفون نفس نهاية أي لعبة كاسلفينيا ثانية. على كل حال السبب الرئيسي إنه ما شفنا النسخة النهائية حسب ما سمعت هو لأن الهارد ديسك الخاص لمصمم اللعبة ضرب وراحت كل الملفات، وبالتالي يحتاج يبدأ من الصفر، وهذا ياخذ وقت طويل. في النهاية اكتفينا بنسخة البيتا. اللعبة فيها مشاكل تقنية صح، لكن مو بدرجة إنها غير قابلة للعب، وانت تقدر تلعبها كاملة في كل الأحوال، وهي تستاهل. بحط رابط اللعبة بالديسكربشن تحت حق اللي يبغى يجربها. اوكي، باقي لنا لعبة واحدة وهي ريزنت ايفل. مو على أجهزة البلاي ستيشن 1 و 2، ومو على نينتندو 64 أو الجيم كيوب، ومو على سيجا ساترن أو دريم كاست، ولا حتى على الأجهزة المحمولة، ما عدا جيم بوي. قبل ما نتكلم عن اللعبة، للعلم في لعبة ريزنت ايفل رسمية على الجيم بوي واسمها ريزنت ايفل جايدن. هي بأسلوب مختلف تماما وتستخدم اسلوب الكلاسيك ار بي جي في قتال الزومبي، وكل اللي تسويه انك تضغط على الزر في الوقت المناسب عشان تقتل الزومبيز. عموما اللعبة ما لقت اهتمام كافي نظرا لمستواها المتواضع، وبالنسبة لهذه النسخة المفروض انها تكون بورت للعبة الاصلية. هذه اللعبة المكنسلة وراح نلقي نظرة عليها الحين. لاحظوا كيف رسومات مبكسلة جدا. لما تم الإعلان عن اللعبة في سنة 1999 الناس تحمست وكان في خاطرها تلعب هاللعبة على جهاز محمول، لأن في ذاك الوقت كان الجيم بوي أكثر جهاز محمول شعبية. المشروع كان واصل تقريبا 90% من نسبة الاكتمال، لكن كابكوم في النهاية ألغت المشروع تماما لأنها ما كانت راضية عن المنظر اللي طلعت فيه اللعبة وشافت انه غير مناسب. بس في كل الأحوال هالمشروع يظل مشروع طموح جدا. انك تنزل لعبة بهالضخامة على جهاز 8 بت نفس الجيم بوي يعتبر شيء كبير، وما كان في داعي انها تتكنسل، وخصوصا المشروع وصل الى 90%. في هوا قدروا يحصلوا من اللعبة، واللعبة طلعت بمنظر لا بأس على جهاز 8 بت. لكن خلينا نتكلم عن الاختلافات والعيوب. العيب الأول انك لما تحاول تفتح الباب المقفول ما يطلع تنبيه ان الباب مقفول وانك تحتاج مفتاح. وثاني شيء الرصاص في المسدس ما يخلص، مما يعني ان ما في داعي انك تخاف من الزومبيز. واخيرا اللي يضحك هي موتة الزومبيز، يوم تشترهم يركعون بس على الارض بدون حركة، ما تعبوا نفسهم وحطوا انيميشن السقوط على الارض. في ذاك الوقت انا كنت متحمس العبها، وكنت اتصل بالمحل واسالهم عنها وهم كانوا مستغربين من سؤالي لكن سمعت بعدين تكنسلت وانقهرت. الحين نقدر تقول ان الحلم تحقق تقريبا، لكن بعد شو؟ يا ترى لو اللعبة نزلت فعليا هل راح تكون ملعبة مثل الأصلية؟ وهل بحس متوتر وانا العبها؟ شوفك خايف، شو قاعد تلعب؟ يا سلام، ريزنت ايفل. قصدك ريزنت ايفل جايدن؟
ايضا ريزدنت ايفل اوريجينال. الاوريجينال؟ اقول هات خل اشوف. اوكي، بس اذا جت لك شطره لا تلومني. من صدقك تسمي هاي ريزنت ايفل؟ اقول لك شوف، هذه اللي اسميها ريزنت ايفل ريميك حق الجزء الاصلي. الريميك مال اللعبه الاصليه. اوكي ما مشكله، هات خلينا نجربها. لحظة عبالك اللعبة ببلاش؟ هاي لازم تشتريها. اشتريها؟ ليش ان شاء الله؟ زين اوكي، بكم اللعبه؟ هذه ب20 سمكة. شو 20 سمكه انت بعد؟ هذه خلاص، هذه مال لعبه البطريق، خلصت من حلقه لعبه البطريق، وين عايش انت؟ انا ما يخصني اذا الحلقة خلصت ولا لا، وبعد جبنك خلاص بتطقاك. المهم، هذا كل شيء بخصوص ريزدنت ايفل على جيم بوي، وكانت محاولة جيدة من كابكوم. في الختام، هذه هي الالعاب الملغيه. في العاب ملغيه اكثر من شيء بوايد على فكره، لكن ما نقدر نغطيهم كلهم في حلقه واحده. عموما نشوفكم الحلقه القادمه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ها شفتك وابوك. اوكي، باقي لنا اللعبه واحده وهي ريزدنت ايفل. بس تخيلوا، ما راح نراجع على بلا على بلا على بلا على بلا على بلا على بلا. ايش اللي ضحكه؟ شوف فيك فخ. مشكلة